مفترسات الطبيعة ودورها في التوازن البيئي. مع اقتراب الشمس من المغيب تجلس البؤتان بهدوء على العشب، ألوانهما الذهبية تندمج مع الظلال، مما يجعلهما غير مرئيتين تقريبا. على بعد مسافة قصيرة يرعى قطيع من الظباء في سكينة، غير مدركين للخطر الذي يقترب. ببطء تنخفض اللبؤات إلى الأرض، تزحف بخفة، عيونهن مثبتة على القطيع، وفجأة تنطلق إحداهن بسرعة خاطفة، تندفع